السلام عليكم ومرحبا بكم معايا مرة أخرى في قناتي. نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. إن شاء الله هذا الأسبوع غادي نقدم لكم سلسلة من الحلويات ديال العيد، إن شاء الله حلويات اللي تكون في متناول الجميع. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم حلوة ديال السيجار المسنن بنكهة الحامض اللي كيجي هشيش ولذيذ وكيجي الشكل ديالو رائع. بقاو معايا ندوزو المقادير وطريقة التحضير. المقادير اللي غادي نحتاجو بيضة، معلقة كبيرة مقشور الحامض، 125 غرام من الزبدة اللي غادي ندوبو، نصف كيس من خميرة الحلويات بيكين باودر، معلقة كبيرة من عصير الحامض، معلقة كبيرة من الكونفيتور ديال المشماش، كاس قياس العنبة ديال الزيت النباتية، كاس قياس العنبة من السكر حبيبات، الدقيق حسب الخليط. غادي ناخدو اناء غادي نوضعو فيه البيض والسكر وغادي ندمجوهم جيدا بهذه الطريقة، وغادي نضيفو المكونات الباقية بالتدريج. كما تلاحظوا معايا غادي ندمجو المكونات جيدا بهذه الطريقة. بعد ما دمجنا البيض مع السكر حبيبات كما كتلاحظوا معايا، غادي نضيفوا المكونات الاخرى. غادي نضيفوا الزيت، الزبده اللي ذوبنا، غادي نضيفوا الكونفيتور، عصير ديال الحامض وقشور الحامض كما كتلاحظوا معايا، وغادي ندمجوا المكونات جيدا بهذه الطريقه حتى يندمجوا لنا جيدا المكونات. وغادي نضيفوا الدقيق شويه بشويه. بقاو معايا باش تشوفوا شحال دخل لي ديال الدقيق في هذه الحلوه بقياس كاس ديال العنبه. وضعنا جوج ديال الكيسان في الاول ديال الدقيق قياس العنبه. غادي نخلطو جيدا حتى يندمجوا المكونات كما كتلاحظوا معايا. غادي ندخلو الدقيق في الخليط بهذه الطريقه. ضفنا الكاس الثالث، غادي نضيف معاه نصف كيس من خميرة الحلويات، غادي نضيف الكاس الرابع كما كتلاحظوا معايا. وغادي نجمع العجينه ديالي وعيننا ميزاننا حتى تجمع العجينه ديالنا. زدت الكاس الخامس كما كتلاحظوا معايا، وغادي نستمر في جمع العجينه بهذه الطريقه. كما كتلاحظوا معايا هاد الحلوه دخل فيها 5 ديال الكيسان قياس العنبه من الدقيق. وبعد ما جمعت العجينه ديالي كما كتلاحظوا معايا غادي نحصلوا على هذا القوام. غادي ناخذ بلاستيك غذائي وغادي نوضعو فوق العجينه ونغطي به الجوانب ديالها كما كتلاحظوا معايا باش ما تشربش لينا الهواء وتقسح. غادي ناخذوا صني ديال الفرن وناخذوا المرشم الخاص بهذه الحلوه، وغادي نوضعوا العجينه في وسط المرشم ونبقى ندفع بالاصبع ديالي كما كتلاحظوا. نحاولوا من ندفعوا العجينه بالاصبع ما نرفعوش المرشم باش ما تقطعش لينا العجينه، ونحاولوا نديروا القطع في نفس الطول كما كتلاحظوا معايا.
وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نسالي العجينه ديالي. وبعد ما انتهيت غادي ندخل الحلوه ديالي للفرن اللي سبق لي وضعته يسخن على درجه 180 درجه. وبعد ما طابت الحلوه ديالنا كما كتلاحظوا معايا، نحاولوا نحافظوا على هذا اللون الذهبي، ما نحمروهاش بزاف، يعني غير تاخذ اللون، هذا اللون الذهبي، ونزولوها من الفرن. وهذه هي الكميه ديال الحلوى اللي خرجت لنا، هاد المقادير اللي عطيتكم كما كتلاحظوا معايا. غادي ناخذوا دابا العسل، غادي ناخذوا كما كتلاحظوا معايا جوج ديال القطع، وغادي نوضعوا وسط منهم العسل ونحاولوا نلصقوهم مع بعضياتهم بهذه الطريقه. ونضغطوا عليهم غير بشويه بهذه الطريقه، ما نضغطوش بالجهد حيت هاد الحلوى في ساعه كتهرس. غادي نستمروا بنفس الطريقه حتى نكملوا جميع القطع. وبعد ما انتهيت من تلصيق جميع القطع كما كتلاحظوا معايا، غادي ناخذوا الشوكولاط ندوبوه في حمام مريم. انا خدمت بالشوكولاط ديال كالا اللي دائما كنخدم به في الحلويات ديالي، ما زدت عليه حتى اضافه لا زيت لا زبده. خديت القطع ديال الشوكولاط وضعتهم في حمام مريم حتى داب لي الشوكولاط ديالي كما كتلاحظوا، كتعطي واحد اللمعه رائعه. وغادي نوضع الرأس ديال الحلوى في الشوكولاط بهذه الطريقه، وغادي نوضعهم على البلاطو بهذه الطريقه. غادي نستمر في وضع الشوكولاط في رؤوس الحلوى كما كتلاحظوا معايا بنفس الطريقه. هي انتبهوا من تكونوا توضعوا الحلوى وضعوها على جنب حتى تنشف لنا الشوكولاط باش ما تلتصقش مع البلاطو، ومن نجيو نحيدوها تهرس لنا الحلوى ديالنا. لاحظوا معايا غادي نوضعوها بهذه الطريقه حتى ننتهيو من جميع القطع. وبعد ما انتهيت من وضع الشوكولاط في الحلوى كما كتلاحظوا معايا، هذه هي الطريقه اللي توضعوا بها الحلوى باش ما تلتصقناش وباش ما تسيحش لينا الشوكولاط. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى اللي قدمت لكم اليوم. كتجي هشيشه والمذاق ديالها رائع بنكهه الحامض. تقدموها لوليداتكم والضيوف ديالكم بالصحه والراحه. الى عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم